بجد دكتور ابراهيم. الدكتور ابراهيم كامل. الدكتور ابراهيم كامل. الدكتور ابراهيم كامل. الدكتور ابراهيم كامل اللي هو الدكتور ابراهيم كامل. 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 الدكتور ابراهيم كامل وصف ابراهيم كامل. يعني في الدكتور ابراهيم كامل. الدكتور ابراهيم كامل. جيت للدكتور ابراهيم كامل من على المستوى الشخصي قبل المستوى الطبي طبعا شخصيه ممتازه جدا فعلا وشخصيه انسانيه جدا. انا ما كنتش متخيله بجد ان انا ممكن اقابل شخصيه كده. انا مش ممكن ان نعرفك على حد مش كده يعني. هو الدكتور اللي في مكانه، لان جيت يعني حالات كثيره مثل رمضان والشيخ ابو احمد، وبصراحه زي ما قالت الشيخ رمضان فعلا هذا درج معجزه. هذا الشيء اللي اقنعني، لانه حالات موجوده على اليوتيوب وانا اشكره كثير صراحه، واتمنى منه التواصل والاستمرار. والذي يمتلك ميزه جميله جدا من الابداع، ما شاء الله يعني، وانتم تشوفوا الصوره قبل العمليه وبعد العمليه وتحكموا. وبحمد الله تم اجراء العمليه بنجاح كامل. وانا سعيده جدا، حتى زملائي واصدقائي فرحوا اني شكلي اتغير، بقت ضحكتي حلوه وباينه، وشي اتملى. اجريت العمليه، كانت عمليه ناجحه كللت بالنجاح، وهذا يرجع الفضل لله سبحانه وتعالى ولا الدكتور ابراهيم كامل. هذا ما عادش عايزه يعني، ما عادش عايزه اموري 100% وكذا، ويرجع الفضل لفخامه وسعاده الدكتور ابراهيم كامل، خلاني نرجع عليه الحياه الطبيعيه ووضعي الطبيعي. ونشكر الطاقم الطبي والممرضات والممرضين، واللي مش عايز هنحتفظ بها اوكي. بارك الله فيك. صراحة أنا تفاجأت بزميلي قبل، ولكن بعد ما أعمل عملية صراحة أنا شفت شيء رائع سبحان الله العظيم، يعني شيء جميل. والعاملين والإخوان في العيادة الكريمة صراحة يعني مما يسعدني إني أجريت العملية في دار الجمال في المهندسين، وكانت عملية جيدة ومريحة جدا. يعني عملية يوم واحد، يعني عملية شفط دهون، والحمد لله يعني كانت عملية ممتازة. لو طلع الدهون دي كلها مني أنا حاسة بإنه أخف كثير، وحتى صحية جدا، والحركة سهلة حتى بعد العملية. سعيدة جدا جدا ومبسوطة جدا جدا، وفي قمة الفرح والسعادة، وبفتكر انه انا سعيدة جدا جدا في انه انا وصلت الى دار الجمال. فانا جيت دلوقتي للدكتور ابراهيم عشان يصلح لي الدكتور ده بوظه، وانا بنصح اي حد عاوز يعمل حاجة تجميلية في جسمه ان هو ما يلجاش لاي دكتور ما يكونش معروف او واثق فيه. طبعا الدكتور ابراهيم كامل ان شاء الله ربنا يوفقه يعمل لي عمليه شد ترهلات واستئصال الدهون وشفط الدهون، وربنا يسهل يعني، وربنا يوفقه يا رب ان شاء الله. تو خارج لسه من العمليه من ساعه ونص، حذفنا الدهون ولله الحمد. ما توجعك بس كميه كبيره وارتحنا منها يا لك الحمد. احنا لسه بصحة وسلامة دلوقتي، مرتاحين منها قوي والحمد لله على كل حال. بصراحة أثبت إن هو أحسن دكتور في مصر، وأنا أنصح كل الكويتيات والسعوديات والإماراتيات يجون يسوون التجميل، لأن بصراحة إيده ملفوفة بحرير وماكو مثله يعني في مصر ولا في الكويت كلش، وذمة وضمير وأخلاق وكل شيء. فياريت تجون وتجربون دكتور إبراهيم، لأنه بصراحة دكتور ممتاز ممتاز ممتاز.